احب اعرفك بنفسي، انا ممثله وجه جديد، جديد نوفي، بحب التمثيل من صغري، من وانا عندي سنتين. شايفه في عينك نظره عدم تصديق. اه والله من وانا لسه بسنن كنت بحب التمثيل. ماما بتقول لي يا رورو، رورو دي انا، اسمي روان. يا رورو من وانت لسه في اللفه كنت بتعملي نفسك زعلانه، تقعدي تعيطي تعيطي لغايه ما انا وبابي نشيلك، واول ما نشيلك تروحي ساكته على طول ولا كانك كنت زعلانه. افتكرت وانا صغيره لما كنت في المدرسه، كنت كل يوم الصبح امسك بطني اقول اه يا بطني، مغص كبير يا ماما، هموت يا بابا، والبيت كله يتقلب عشاني. مالك يا رورو، سلامتك يا رورو، الحقيقه بقى اني كويسه وزي القرده ولا تعبانه ولا حاجه، بس كنت بمثل عشان مش عايزه اروح المدرسه. ولما اتخطبت لواحد ما بحبوش، اصل اهلي كانوا مصرين عشان غني وابن ناس وعنده منصب كبير، بس ده مسم تقيل قوي على قلبي. افتكرت لما كان عازمني مره على عشاء في مطعم شيك جدا، بعد ما خلصنا عشاء قلت له عايزه اصارحك بحاجه، انا مريضه مرض وحش ومعدي. قال لي ويكون اللي في بالي؟ قلت له هو للاسف هو، بس انا مخبيه على كل الناس اللي حواليا، بس ما ينفعش اخبي عليك انت، عشان ما ينفعش اخبي على شريك حياتي اللي اكيد اكيد هعديه. الحقيقه ما قالش حاجه، من بعدها ما شفتهوش تاني. التمثيل بينفع برضه، وحاجات كتير بقت زي كده. الحقيقه حضرتك انا كل ادواري اللي مثلتها في الحياه، نفسي اخد دوري بقى قدام الكاميرا، ممكن تديني فرصتي؟ ممكن؟